السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا عادة الغرفة فانوس خوتي بقوة، خوتنا راهي متواجدة في محل أثاث ثقة خوتنا. وما تنساوش les j'aime، les commentaires، les abonnés bien sûr خوتنا، اضربوا فيها المحا دوك نوصفوها لكم خوتنا. خوتي بعد ما ضربتوا فيها المحا ان شاء الله تكون عجبتكم كما عجبتنا احنا خوتنا. Bon هذه la chambre فانوس خوتي راهي معروفة محل اثاث ثقة خوتنا، تحتوي على 3 portes coulissantes، عندك فيها deux tiroirs تحتها خوتي كما راكم تشوفوا، عندكم فيها داك ال vide يشعل ب les LED كما راكم تلاحظوا، فيها 3 spots الفوق في le haut تاعها كما راكم تشوفوا خوتنا. Bon هذا الشكل الخارجي تاعها خوتي، نروحوا ندخلوا لداخل. بسم الله خوتنا، على اليمين عندكم فيها quatre étagères، 1 2 3 4، تسمح بيقول 5 دفات خوتي. في ال milieu خوتنا كيما راكم تلاحظوا فيها la tringle وفيها étagère. واش كاين على اليمين كاين على اليسار خوتنا، تسمح بيقول quatre étagères منا quatre étagères من هنا. نروحوا l'incision تاعها كيما راكم تشوفوا خوتي، ال motif تاعها تاع ال miroir جاي على شكل امواج خوتنا. عندكم فيها tiroir تحتها الزجاج تاعها ب l'incision كيما راكم تشوفوا في البرونز، rail تاعها importation خاوتي ما فيهاش تقربيع. نزيدو نروحو خاوتنا ال tiroir تاعها كيما راكم تلاحظوا les coulisses importation. هاد ال côté فيه les LED خاوتنا يشعل في ال bleu كيما راكم تشوفوا. عندكم trois spots فوقها، نوعية جميلة خاوتنا. خوتنا كنتم مع الارموار كدا ان شاء الله تكون عجبتكم خوتي. نروحوا le lit تاعها، le lit تاعها في 1.60 sur 1.90 كيما راكم تلاحظوا فيه خوتنا، يعني بليتسا حاجة ما شاء الله خوتنا. نبدا لكم grand dossier تاعها، grand dossier تاعها خوتنا درنا له le تاج هذايا في ال doré كيما راكم تلاحظوا، خدمنا لها خوتنا الشكل تاعها على style deux dents كيما راكم تلاحظوا فيها خوتنا، يعني tissu تاعها كاع في ال imperméable anti-tache خوتنا، يعني حاجة شابه ما شاء الله خوتي. عندكم petit dossier تاعها كيما راكم تلاحظوا خوتنا كيف كيف باش يجي متناسق مع grand dossier تاعها خوتنا. خوتي نروحو la table de nuit تاعها، la table de nuit تاعها كيما راكم تشوفوا خوتي، يعني فيها قاعدة بال faux marbre خوتي كيما راكم تلاحظوا فيها. عندكم فيها ال LED مور المراية خوتنا، التاج هذا باش يجي متناسق خوتي مع ال grand dossier خوتنا. عندكم فيها deux façades خوتي، la table de nuit تاعها فيها هاد ال côté وهاد ال côté خوتنا، يعني deux façades. ندخلوا لداخل بسم الله خوتنا. عندكم فيها خوتي tiroir تاعها غامق ما شاء الله خوتي في ال blanc في coulisses importation خوتنا. نروحو ال coiffeuse تاعها، هذه la table de nuit. نروحو coiffeuse تاعها خوتي، coiffeuse تاعها فيها trois tiroirs كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله، فيها LED مول مراية خوتنا. التاج تاعها كيما راكم تلاحظوا فيه، الزجاج تاعها ب l'incision خوتي، قاعدة بال faux marbre خوتنا. design تاعها بزاف شباب، فيها un caisson فيه tiroir هنا خاوتي secret كيما راكم تلاحظوا فيه. عندكم فيها trois tiroirs خاوتي، يعني تحفة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيهم. les trois tiroirs هادو خاوتنا كيما tiroir هذايا غامق لداخل خاوتنا وترفد ما شاء الله خاوتي. كنتم مع la chambre فانوس خاوتنا، ان شاء الله تكون عجبتكم خوتي. السعر تاعها 16 مليون 800 خوتنا، وان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذا خوتي. ما عليكم غير les j'aime، les commentaires، les abonnés bien sûr خوتنا. وخوتي انا نقول لكم نشكركم وربي يحفظكم، نشكركم على متابعه la vidéo هذا خوتنا، وصحة عيدكم وعيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير. سلام.